سبق لي وأن دونت في الصفحة موضوعا يحكي عن الغربة. لم أرد بمقالي هذا أن أصطاد عددا كبيرا من الإعجابات، ولم أرد بمقالي هذا أن أتباهى كوني أعيش في الولايات، وإنما أردت أن أقول أنه علمتني الغربة ما لم أتعلمه في المدرسة. في الغربة يتعلم الإنسان كيف يكافح من أجل رزقه، كيف يتعب، كيف يجتهد من أجل أن يحقق حلمه. في الغربة يتعلم الإنسان أن الوطن غالي، والأهل والأصدقاء كنز ثمين لا يعرف حقهم إلا من ذاق مرارة الغربة. الغربة بيت مظلم مملوء بالمفاجآت، لا تدري ما يلاقيك حينما تدخله، حلو كان أم مر. بعد أن تمر عليك السنون والأيام تبدأ مرحلة الذوبان، يصبح بداخلك وطنان كلاهما تحن إليهم. إن عدت لوطنك اشتقت للغربة، وإن عدت إلى الغربة اشتقت للوطن. قلبك يصبح معلق بين اثنين لا تستطيع الجمع بينهما، يجبرانك على أن تختار، كمثل ذاك الذي يجبر ذاك الولد الذي يختار بين أبوين منفصلين، كل طرف يريد أن يجبره على أن تعيش معه وترك الآخر، لكنك لا تستطيع. الوطن هو الأم التي ولدتك وربتك وصهرت عليك، والغربة هو الأب الذي أعطاك كل ما يملك وأكثر وتركك تباشر حياتك. كلاهما له الفضل عليك، والجمع بينهما تحت سقف واحد أمر مستحيل. تبقى الحياة تمشي والزمن يعد ذلك، والقلب يتألم، وطريق ربي هي من تجبر كل هذه الخواطر. اللهم أعنا على قربتنا.